الناطق الرسمي لمنظمة حقوق الإنسان عفرين السورية الحقوق إبراهيم الشيخو. كما نعلم أن القوات التركية قامت بشن عدوان واسع نطاق على مدينة عفرين أو منطقة عفرين الكردية في شهر يناير 2018، وأدى فيما بعد إلى فرض احتلالها أو احتلال كامل أراضي العفرين في شهر آذار مارس 2018، وأن هذه العملية سميت آنذاك باسم غصن زيتون، التي أدت إلى تهجير أكثر من 300 ألف نسمة هم سكان أصليون المنطقة وجلهم من الأكراد، وأيضا بالاستيلاء على آلاف منازل المواطنين الكرد، وفيما بعد قامت بالعمليات الخطف والقتل وطلب الفدية واستيلاء على الممتلكات تحت مسميات أنها عائدة للأكراد الذين متعاملون مع إدارة ذاتية وغيرها من التهم وحجج واهية، ألا وهي فرض سيطرتها واحتلالها للمنطقة وتهجير سكان أصليين بغية تغيير ديمغرافيتها، والتي أتت على المراحل من خلال فرض التعليم باللغة التركية ورفع أعلام وصور الرئيس التركي فوق الدوائر الرسمية في عفرين، تشكيل مجالس محلية تابعة لها، وجل أن أعضاء هذه المجالس كانوا بداية من المواطنين الأصليين، وفيما بعد قامت بطرد واعتقالهم بتهم أخرى، ألا وهي أنهم أكراد، وبالتالي تعيين مستوطنين الذين تم استخدامهم معظم مناطق سورية أخرى بدلا عنهم، وأن نسبة السكان الكرد الأصليين في عفرين قبل الاحتلال كان يتجاوز 96 أو 95% من الأكراد، أما الآن فلم يبقى سوى أقل من 20% أو بنسبة ما تراوح بين 18 ل 20% من الكرد، والباقي هم مستوطنين الذين تم جلبهم من غوطة الشرقية وحمص وحماة وأدلب وكافة مناطق السورية الأخرى. حتى علمنا من المصادر في الداخل بأن كان يتردد عبر وسائل التواصل الاجتماعي بوجود بقايا تنظيم داعش والنصرة الذين تم انضمامهم فيما بعد إلى ما يسمى بالجيش الوطني السوري الذي تم تشكيله بعد أن قاموا باحتلال مناطق الشمال السوري تحت مسمى الجيش الوطني السوري، انضموا إليهم بأسماء أخرى باسماء الفصائل: فرقة الحمزات، فرقة سلطان مراد، جبهة الشامية، سلطان سليمان شاه عمشات، وغيرها من الفصائل التي تعمل بإشراف وتوجيه مباشر من الاستخبارات التركية في المناطق شمال سوريا المحتل، وخاصة ضمن العفرين يوجد أكثر من 50 فصيل عسكري تعمل بأمرة الاستخبارات التركية. وكنا قد وثقنا انتهاكات هذه الفصائل منذ احتلال عفرين وحتى الآن، وإيصالها إلى المنظمات الدولية ذات الصلة، ولا سيما لجنة تخصي الحقائق الدولية المرتبطة بمجلس حقوق الإنسان التابع للأمم المتحدة. وصدرت العديد من التقارير التي كانت دائما تنحاز إلى تركيا وإخفاء مسؤولية تركيا والإشارة إلى مسؤولية الفردية لعناصر هذه الفصائل أو قياداتها. لكن بتاريخ 14/9/2020 صدر تقرير من لجنة تقصي الحقائق الدولية المعنية بسوريا، تقريرها بعد 6 أشهر من شهر آذار إلى حتى شهر أيلول 2020، التي أتت إلى أو تسليط الضوء على مجمل الانتهاكات التي قمنا بتوثيقها سابقا وإيصالها لهذه اللجنة من خطف وقتل وطلب الفدية والسلب والنهب والاستيلاء على الممتلكات تحت مسميات كما أسلفنا أن عائدة لمهجرين أو أنهم كانوا أعضاء في إدارة السابقة وغيرها من تهم وحجج واهية. وأن سلط الضوء أيضا أن تم تهجير السكان الكرد الأصليين ونقل المتهمين الكرد إلى أراضي تركيا لمحاكمتهم بتهم الإرهاب من قبل دولة تركية، علما أنهم مواطنين سوريين ويوجد شرعية دولة سورية وما زالت دولة سورية قائمة تتمتع بالسيادة، إلا أن الدولة التركية لا تهتم بهذا الشيء وتقوم بفرض تتريكها واحتلالها على المناطق الكردية، وما أنها تقوم بضرب فصيل ما أو فصيل أخرى اشتباكات ما بين هذه الفصائل، أيضا
تقوم بأمر وإشراف دولة تركيا لكي تقوم بطرد هذه الفصائل بعد أن قاموا بإنهاء مهامهم، ولتقوم هي الأخيرة بفرض تتريكها على المنطقة لتصبح عفرين لواء اسكندرون ثانية. وأن التقرير سلط الضوء على مجمل هذه الانتهاكات كما أسلفنا، وأضافت جريمة أخرى كنا قد نشرناها سابقا، ألا وهي جريمة اغتصاب داخل سجون الفصائل، وسيما فصيل الشرطة العسكري التي كان الأولى بها أن تقوم بقمع هذه الجرائم، إلى أن هي داخل هذا السجن قام بعملية اغتصاب جماعي بحق فتاة قاصر كونها كردية لم تبلغ بعد 17 عاما، وبالتالي بعلم ومسمع الاحتلال التركي، وأن المادة 42 من معاهدة لاهاي لعام 1907 تنص صراحة على أن الاحتلال من واجبها أن يقوم بحماية الحفظ الأمن والسلامة العامة للمدنيين وتوفير حماية خاصة للنساء والأطفال. إلا أن ما شاهدناه وعكس ذلك تماما، وأن الدولة التركية سعت بشكل أو بآخر إلى تهجير كل ما هو في عرق أو على القومية، ألا وهي القومية الكردية، لتغيير ديمغرافية المنطقة. وأن التقرير كما أسلفنا وجه هذه التهمة إلى دولة تركيا بحكم معاهدة لاهاي لعام 1942 المادة 42 لعام 1907، وأيضا لمسؤوليتها القانونية إزاء هذه الانتهاكات وتقاعسها أو قيامها بدفع هذه الفصائل لارتكاب هذه الجرائم، وسكوت حيال ذلك يعتبر شريكة في هذه، وأن التقرير منقوصا وليس كما نأمل، إلا أنه يسلط الضوء على الجرائم. وهناك نرى في هذا التقرير بداية لتوجيه انتهاكات الدولة التركية على تمهيدا لفتح محاكم دولية، خاصة محكمة جنائية دولية، لمعاقبة الجنات سواء من القيادي الدولة التركية وقيادي هذه الفصائل التي تعمل بأمرة الاحتلال التركي. وأن آخر تقرير لمفوضية السامي لحقوق الإنسان في 18 أيلول سبتمبر 2020 الذي جاء تعقيبا على تقرير تقاصي الحقائق الدولية التي تقول أن هناك انتهاكات ترقى إلى جرائم الحرب وفق القانون الإنساني الدولي في مناطق محددة التي أسمتها، ألا وهي مناطق شمال سوري، شمال شرقها وشمال غربها، التي تقع تحت سيطرة الدولة التركية والفصائل السورية التي تسمى بالجيش الوطني السوري التابع لها. وبالتالي أصبحت تركيا متهمة بارتكاب هذه الجرائم، وما ادعوا على وسائل التواصل الاجتماعي أو وسائل الإعلام الرسمية التركية بنفيها بهذه الانتهاكات، إلا أن التقرير توجه أصابع الاتهام لتركيا بهذه الجرائم من خلال ما أسلفناه من حقائق وانتهاكات التي قمنا برصدها نحن والمنظمات الحقوقية الأخرى العاملة في شمال الشرق السوري المعنية بشؤون المنطقة، وخصوصا المنظمات التي كانت تعمل لمنطقة عفرين مثل منظمة حقوق الإنسان عفرين سوريا، الهيئة القانونية الكردية، والمرصد، وكل الشكر للمرصد السوري لحقوق الإنسان الذي قام بتسليط الأضواء العالمية على انتهاكات في عفرين، علما أن ما تم ذكره في تقرير لجنة تقاصي الحقوق الدولية أو في مفوضية السامي حقوق الإنسان التي أكدت بوجود أنه 116 أو أنهم أحصوا إحصائية من قبل مفوضية السامي حقوق الإنسان بمقتل 116 مدني و463 من بداية عام 2020 حتى 14 أيلول. إلا أننا خلال توثيقنا لهذه الانتهاكات أن ما نقوم توثيقه أو غيرنا من المنظمات لا يمثل سوى 30% ما يحصل بشكل يومي في عفرين.